بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع الدوال الأسية. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى كيفية حساب مشتقات الدوال الأسية. السؤال المطروح: احسب اف تسعة دو إكس في كل حالة. اف دو إكس تساوي أسية 2 إكس زائد أسية ناقص 3 زائد 1. المثال الثاني: اف إكس تساوي أسية إكس مربع زائد 3 إكس ناقص 4. المثال الثالث: اف إكس تساوي إكس أسية إكس. رابعا اف اكس تساوي اكس مربع ضرب أسيس اكس. خامسا اف اكس تساوي 2 أسيس اكس زائد 1 قسمة أسيس اكس زائد 2. سادسا اف اكس تساوي 2 زائد 1 قسمة أسيس اكس زائد 1. سابعا اف اكس تساوي أسيس 1 على اكس. ثامنا اف اكس تساوي 2 اكس زائد 2 قسمة أسيس اكس زائد 2. هذا مثال تاع بكالوريا 2008. اف اكس تساوي اكس ناقص 1 زائد 4 قسمة أسيس اكس زائد 1. هذا مثال بكالوريا أيضا. اف اكس تساوي 3 ناقص اكس أسيس اكس ناقص 3. هذا نفس الشيء. ختاما اف اكس تساوي أسيس اكس ناقص او اكس ناقص الواحد. هذو الأمثلة اللي دخلنا جماعة كامل تاع بكالوريا. هاي مشتقات الدوال الأسية جماعة. عندك زوج قواعد وساهلين خلاص. شوف معايا تذكر باختصار شديد. ما هي مشتقات الدالة الأسية؟ مشتقة الدالة الأسية ماذا تساوي؟ تساوي مشتقة الأس مضروبة في الدالة ضرب الدالة. بمعنى ما هي باختصار ما هي مشتقة سالب إكسبونونسيال إكس تساوي ما هي مشتقة إكس. نتا نحطو للأس اشتقو النتيجة ضربها في الدالة كيما راهي كيما طاح صغير. مشتقة إكس ماذا تساوي؟ 1 مضروب في الدالة كيما راهي في عبارتها يعني في أسيس إكس. سي بون. كون نقولك ما هي المشتقة؟ ما هي المشتقة؟ أسيس جي. أسيس جي هادي فتحة. واش تساوي لي؟ مشتقة الأس يعني جي فتحة في الدالة كيما راهي في أسيس جي في أسيس جي. هذا واش تحتاج باختصار شديد. هاي روح التمرين: حساب الدالة المشتقة في كل حالة. ركز معايا مليح. هايا المثال الأول: اف دو اكس تساوي أسيس 2 اكس زائد أسيس ناقص 3 اكس زائد الواحد. اف قابلة للاشتقاق على دي اف. اف قابلة للاشتقاق على دي اف ودالتها المشتقة ما هي؟ هي اف سها دو اكس تساوي مشتق اف سها دو اكس تساوي ما هي المشتقة جماعة 2 اكس. ما هي المشتقة 2 اكس هي 2. هاي 2 في الدالة كيما راهي في عبارتها كيما راهي في أسي 2 اكس. ما هي المشتقة ناقص 3 اكس هي ناقص 3. هاي ناقص 3 في العبارة كيما راهي أسيس ناقص 3 إكس. ما هي مشتقة الواحد؟ صفر ما تكتبهاش. هذا ما كان نورمالمون جامعة مفهومة. هاديك تاع دراسة كيفاش تكمل دراسة الإشارة هادي نديروها في فيديو آخر. دوكا نتا في الفيديو هذا تتعلم كيفاه تلقى المشتقة الصحيحة ومتغلطيش والسلام. هذا ما كان. ثانيا اف دو إكس ماذا تساوي؟ أسيس إكس مربع زائد 3 إكس ناقص 4. نفس الشيء اف قابلة للاشتقاق على دي اف ودالتها المشتقة اف صار لإكس تساوي ما هي المشتقة الأس؟ ها الأس تاعك ما هي مشتقة إكس مربع 2 إكس. ما هي مشتقة 3 زائد 3. ما هي مشتقة ناقص 4 صفر. في عبارة الدالة كيما راهي عاود اكتبها أسيس إكس مربع زائد 3 إكس ناقص 4. انسى. المثال الثاني صاي سي بون. المثال الثالث يا جماعة. المثال الثالث ما هو الظاهر تاع الدالة؟ تقدر تقول هنا في المشتقات الدالة الأسية لا باز هي الاشتقاقية. هنا ظاهر الدالة ما هو؟ الظاهر تاع الدالة دالة جداء. هذه عبارة عن دالة ماذا؟ جداء. عبارة دالة جداء. القانون تاع الجداء يا جماعة واش يقول لكم؟ الشخص الأول في الثاني زائد الشخص الثاني في الأول. اف دو اكس هذا تساوي اكس في أسيس اكس. اكس أسيس اكس
صحة. هذه دالة الجداء. القانون تاع الجداء للتذكير تذكر ما مشتقات اف ضرب جي هكا فتحة تساوي اف فتحة ضرب جي زايد جي فتحة ضرب اف. هذا ما كان، هذا واش تحتاج، هذا واش تحتاج. داكور. هاي إذا حبيت أنا بزمان تتعلمو حط الخدمة خدم بعقلك. اف قابلة للاشتقاق على دي اف فتحة دو اكس تساوي اضرب الوقت الاقواس قوس في قوس زائد قوس في قوس وخدم بعقلك. عندي هنا اكس هنا أسيس اكس هنا أسيس اكس وهنا اكس، ديما هادو زوج لي في النص يجيو كيف كيف. هنا واش راح نقول الشقس الأول كيما قال القانون. هنا خي عندي جي وهنا جي اف تبدا بها تخلص بها سي بون. الشقس الأول الثاني زائد الشقس الثاني الأول. عندك زوج خدمات خدمة مستلم. ما مشقة اكس ماذا تساوي الواحد أسيس اكس على اكس بابك أسيس اكس زائد ما هي مشقة أسيس اكس. هضرنا فيها قبيل. مشقة الأسية هي أسية بعد هي نفسها زائد واش أسيس اكس مضروبة في اكس. هنا استخرج أسيس اكس كعامل مشترك. كي نستخرج أسيس اكس كعامل مشترك ماذا نجد؟ راني خرجت أسيس اكس تسمى هذه نخرجوها كعامل مشترك. الشيء اللي بقى كسبو بقى الواحد وبقات زايد وبقات اكس نكتبها حتى معدولة اكس زايد واحد. خلاص هذا مكان هذا مكان سي بون. هادو في ثلاثة أنا فاهمينهم بطريقة بيان. غنمشي دالة جداء باه نبدا مكملين باسكو دالة جداء تعطي بزاف في لي باك. هاي المثال الرابع. مثال الرابع ركزوا. أنا في مشتقات الجامعة اختاروا من الأمثلة برك راكم تعلموا. إن شاء الله غادي ندير لكم فيديو سبيسيال على المشتقات تاع الدوال في البكالوريا. عبارات تاع الدوال اللي طاحوا من 2008 حتى 2021 تاع الدوال الأساسية بكم نديرهم إن شاء الله في فيديو هكا باه يطلع لكم المواد شوية. هاي المثال الرابع. اف دو اكس واش تساوي لي اكس مربع في أسيس اكس في أسيس اكس. اوكي اف فتحة دو اكس تساوي ماذا؟ قوس في قوس زائد قوس في قوس اكس مربع أسيس اكس أسيس اكس اكس مربع. واش قلنا؟ مشتقة الأول الثاني زائد مشتقة الثاني في الأول. هاي ما مشتقة اكس مربع 2 اكس في أسيس اكس هاي تسعود زائد مشتقة أسيس اكس هي أسيس اكس في اكس مربع. نستخرج ديما الأسية كعامل مشترك. هذا يجي هاي أسية أسيس اكس كعامل مشترك. واش بقالي؟ بقات لي 2 اكس زائد اكس مربع. نتا تكتبها معدولة اكس مربع زائد 2 اكس لأن الجمع تبديلي صافي. تقدر تزيد تخرج اكس كعامل مشترك هذيك نحتاجوها من بعد في دراسة الإشارة. لا علينا. زدنا المثال الخامس. المثال الخامس ظهر الدالة هنا قصرية. عندي اف دو اكس واش تساوي 2 أسيس اكس زائد الواحد قسمة أسيس اكس زائد 2 داكور. هنا كاين الكلام ذهب جماعة رايحة. هنا النتيجة المنتظرة نلقاوها 3 أسيس اكس على المقام مربع. هذه بالفكرة من ذهب دوك نهضر لكم عليها. نلقى المشتقة دون حساب 3 أسيس اكس قسمة المقام مربع. متلقاش كالغلط. ظهر تاع الدالة دالة قصرية. مشتقة دالة قصرية راكم فاهمينها كامل لا داعي باه نذكر. اف هذا اكس تساوي هاي مشتقة دالة قصر واش نقولو؟ في مشتقة الوسط في المقام ناقص مشتقة المقام في الوسطى المقام مربع. بمعنى اكس بالنا بسط 2 أسيس اكس زائد واحد ومن بعد مقام كتبو 3 أطراس أسيس اكس زائد 2 أسيس اكس زائد 2 أسيس اكس زائد 2 ومن بعد
كمل لنا البسط. البسط تبدا به تخلص به 2 أس إكس زائد واحد كاملة محاذ وطري. ها وقلنا الفتحة خطرة يديها البسط ومرة يديها المقام. عندك زوج خدمات خدمهم هنا سي بون وراك خلصت. ها روحي دير واش قلتلك. ما هي شوف معايا هنا في الجداء جماعة التنين هادي متسالش الفتحة. الفتحة لما تولي على الإكسبونونسيال 2 مديرش عليها خلاص. إذا هنا مشتقة أس إكس هي أس إكس 2 مديرش عليها. تسمى 2 تبقى تبعنا باسكو يضرب 2 أس إكس. ميم مشتقة الواحد صافي متكتبوش. في أس إكس زائد 2 من بعد ناقص تاع القانون هاهي ناقص تاع القانون. ما هي المشتقة تاع أس هي أس إكس. مشتقة الثانية لا صفر متكتبهاش في هنا هاك تعاود تكتبها. واش عندنا هنا 2 أس إكس زائد واحد قسمة المقام مربع أس إكس زائد 2 الكل مربع سي بون. دوكا شوف باه نسهل عليك الخدمة ها واش دير. خرج لنا الأسية كعام مشترك. راح نكملو هنا واش تساوي لنا. كون خرج الأسية هذيك اللي بالأحمر نخرجوها كعامل مشترك. واش راح تبقى هنا داخل العريضة تبع شوف شريحة تبقى 2 هذه تبقى 2 في قوس نكتبها. عندي 2 هاي في قوس في أس إكس زائد 2 وتبقى لي ناقص هاي ناقص هذيك خرجتها تبقى في القوس اللي بالأحمر. واش عندي ناقص افتح قوس 2 أس إكس زائد واحد بيساوي إكسات على أس إكس زائد 2 الكل مربع سي بون. هيا نشري ونشرك خلصت بعدا ونشر 2 هادي تسحب في زوج وناقص هذا تسحب في زوج تولى عندي 2 أس إكس زائد 4 ناقص 2 أس إكس ناقص هداري واحد الكل في هاي أس إكس على أس إكس زائد 2 الكل مربع. هاك عندك اختصار هنا وهذا يبغى مع هذا 4 ناقص 1 كم تساوي 3 هاي 3 أس إكس قسمة أس إكس زائد 2 مربع. هاي المشتقة تاعي هنا على بالنا بلا راح تخرج لك قلنا تخرج 3 أس إكس المقام مربع. شوف أنا نعطيكم الكلام دابا باه نعاونكم. ركز معايا مليح. هاك الكلام دابا المشتقة تاع الدالة من النوع هذا مشتقة الدالة هذه. نديو مثال واحد اخر. مثلا ار اكس واش تساوي 2 أس إكس زائد واحد قسمة والمثال اللي كان عندنا أس إكس زائد 2. دوك نزيدكم أمثلة باه ندعك. هنا جماعة النتيجة دون حساب هاك يساوي الفتحة لإكس تساوي نديرو هكا السهم اللي هابط هذا بشرط هنا الأسية هنا كان أس إكس هنا ثاني أس إكس. كون تكون هنا أسية 3 إكس لازم هنا ثاني 3 إكس مع نفس الأس. أكد لي على هادي راك قول السهم اللي هابط نقصو اللي طالع هاك يعني 2 في 2 2 في 2 4 ناقص 1 في 1 ها على المقام مربع أس إكس زائد 2 مربع. ما تنساش الناتجة مضروبة في مشتقة الأسية. في المشتقة ماشي الأسية المشتقة زائد الأسية. مشتقة الأسية هنا تساوي أس إكس تسمى الناتجة تساوي 3 أس إكس قسمة أس إكس زائد 2 كل مربع. هاي على حساب مشتقة الأسية. دوك نبدل لك الأس. شوف كون نديرو نفس المثال دو إكس تساوي 2 أس 3 إكس زائد 1 على أسية 3 إكس زائد 2.
ما هي دالتها مشتقات الحساب؟ دالتها مشتقات الحساب هي اف فتحة دو اكس تساوي السهم اللي هابط قلنا 2 نقصو السهم اللي طالع 1 2 في 2 عفوا 4 ناقص 1 المقام مربع سي 3 اكس زائد 2 مربع. ما تنساش الناتجة في المشتقة سي 3 اكس. دوك هنا تفهم على قلتلك في المشتقة المشتقة تاع سي 3 اكس هي 3 في الأسية 3 في الأسية، بمعنى غتخرج لنا هنا 3 قسمة سي 3 اكس زائد 2 مربع في 3 أسي 3 اكس، بمعنى الناتجة راح نلقاوها 9 قسمة أسية 3 اكس زائد 2 الكل مربع. كون ملقاش هكا غلط باختصار شديد باختصار شديد. ها يا جماعة اختبروا المعلومات كاين، عطيني النتيجة هذه مباشرة. عندك 5 ثواني في يدك تجاوبني. اف دي اكس تساوي 3 أسية 5 اكس، أنا مصعبتهمش بزاف، زائد 1 على هنا أسية اكس زائد 2. متشرح ليش؟ عطيني من الآخر المشتقة قدام. غادي نوجد لك مقام مربع تساوي لي بسط برك أسية اكس زائد 2. هاي دير لك الخط. شوف كي نقولو 6 هاكا نقولو 6 ناقص 1 كم تساوي 5. 5 في المشتقات الأسية 5 فيه 5 الخمسة هذه 5 فيه 5 25 تخرج 25 أسية 5 إكس المقام مربع. متلقاش كيف غلط باختصار شديد باختصار شديد. كتبت المعلومات. نكمل الحصة القادمة إن شاء الله في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع مشتقات الدوائر الأسية مع المثال السادس. ها يا جماعة ذكرونا شو الحاجة اللي نحتاجوها في المثال السادس. 6 اف دو اكس تساوي ماذا؟ 2 زائد 1 قسمة أسية اكس زائد 1. هاي قلنا تذكر صحة هذه. ذكرونا بحاجة قريناها في الشقاقية، تذكر شوف قلنا ما هي المشتقة تاع 1 على اكس 1 على اكس واش تساوي ناقص 1 قسمة اكس مربع. حذاري ما هي المشتقة تاع 1 على دالة 1 على جي تساوي ناقص 1 على جي مربع. بصح ما تنساش الناتجة اضربها في جي فتحة، ما تنسالناش هذه، لا تنسى متنسناش الضرب في جي فتحة. هذا واش يحتاج كيما النموذج هذا وطاح بزاف في لي باك. ندير لكم دالة تألفية معها كسر ولا رقم معها كسر، داكور. هاي نروح اشتقي اف فتحة دو اكس تساوي مشتقة 2 ماذا تساوي 0. المشتقة هذه عبارة عن 1 على دالة 1 على جي. تسمى خدم كيما قريتها هنا. واش نكتب ناقص 1 على جي مربع اللي هي أسية اكس زائد 1 مربع. الناتجة في المشتقة تاع جي المشتقة تاع القوس هذاك. وشو المشتقة تاع أسية اكس زائد 1 هذه فتحة. هذه واش محتمل تكتبها أنا كاع نفهم فيك. ما المشتقة تاع هذه مشتقة أسية اكس هي أسية اكس مشتقة 1 واش تساوي 0. تسمى الناتجة واش تساوي ناقص أسية اكس ناقص معليش نكتبها لكم بالديتاي خير ناقص 1 على ناقص 1 على أسية اكس زائد 1 الكل مربع في أسية اكس. يعني ختام واش هي ناقص أسية اكس قسمة أسية اكس زائد 1 الكل مربع. سي هاكا تجي النتيجة. خليها هاكا. هذا المقدار هذا كامل راهو سالب تماما معناتها مشتقة سالبة دالة متناقصة. المثال هذا ثاني مليح، مثال السابع. ها يا جماعة هذه أسية دالة أسية دالة أطونسيون.
اف دو اكس واش تساوي أسيت واحد على اكس، ونحطو لها تذكر صحة. نهار تذكر صحة تحتاج زوج حوايج، نحتاج مشتقات واحد على اكس، غنعاودها لكم لهنا، ها هي ناقص واحد على اكس مربع، ونحتاج مشتقة تاع أسيت جي ماذا تساوي مشتقة الأس في الدالة كيما راهي، في عبارة الدالة كيما راهي. هاهي سي بون، تحتاج زوج حوايج هادو وضفهم. إذا اف فتحة دو اكس ماذا تساوي؟ ها مشتقة الأس بمعنى واحد على اكس هذه فتحة في عبارة الدالة كيما راهي أسيت واحد على اكس. هاهي ما هي مشتقة تاع واحد على اكس؟ هي ناقص واحد قسمة اكس مربع في أسيت واحد على اكس. ماذا تساوي؟ ناقص أسيت واحد على اكس قسمة اكس مربع. سي بون. المثال رقم 8، مثال رقم 8 وباك. عندي اف دو اكس واش تساوي لي؟ تساوي لي 2 اكس زائد 2 قسمة أسيت اكس زائد 2. هاي دالة كسر. هاي إلا كانت تعلمتو واش تقوطول. واش نقول؟ اف فتحة دو اكس تساوي، هاهي ما مشتقة البسطة 2 في المقام أسيت اكس زائد 2 ناقص مشتقة المقام ما هي؟ أسيت اكس والبسط 2 اكس زائد 2 قسمة أسيت اكس زائد 2 كلها مربع. سي بون، الباقي حساب. واش راح نلقى هنا؟ وزع. هنا لا يمكن استخراج أسيت اكس، نمشي على المشترك. واش راح نلقى؟ 2 أسيت اكس زائد 4 ناقص 2 اكس أسيت اكس ناقص 2 أسيت اكس على أسيت اكس زائد 2 مربع. ماذا تساوي؟ هاهي شوف لهنا عندي 2 أسيت اكس خي والغاز مع ناقص 2 أسيت اكس. ماذا نجد هنا؟ نجد 4 ناقص 2 اكس أسيت اكس قسمة أسيت اكس زائد 2 كل مربع. تقدر تخرج 2 على المشترك. واش تساوي لي؟ 2 في 2 ناقص اكس أسيت اكس الكل على أسيت اكس زائد 2 الكل مربع. سي بون. هاي المشتقة تاعك هادي صعبة. هادي نتوما في الباك، هادي العبارة اللي داخل الأقواس 2 ناقص اكس أسيت اكس نسميوها جيم، ندوها لكم في الجزء الأول. تدرسها، تدرس تغيراتها وتستنتج الإشارة باسكو على بالك بلي تحتاجها هنا. في الجزء الثاني بدك حاجة كيما هادي. هذا ما كان. كاين نروحو لي باك نحكيو في الأمر هذا. دونك انت واش يهمك؟ أنا ما توافقتش في نتيجة الدالة مشتقة و سي بون. هذا ما كان. هاي مادة ثانية صعب هاكا. مثال 9. طريقة مماثلة. ها يا جماعة مثال 9 اف دو اكس تساوي، أو المثال 9 اكس ناقص 1 زائد 4 قسمة أسيس اكس زائد 1. خدمنا حاجة تشبههم. هاهي راه شو هنا فيها توحيد مقامات. هذا ما كان. اف قبل الاشتقاق على دي اف دالتها مشتقة اف تاع دي اكس تساوي مشتقة اكس ماذا تساوي 1 مشتقة ناقص 1 صفر. وهي مشتقة تاع 4 على دالة ها واش تساوي هضرنا فيها قبيل ناقص 4 الدالة مربع على أسيس اكس زائد 1 الكل مربع. ما تنساش الناتجة في مشتقة الدالة اللي هي جي. هذه 4 على جي مشتقتها ناقص 4 على جي مربع في جي فتحة. أطونسيون ما تنساوناش هذه كتبها لي بالأحمر. واش تساوي 1 ناقص 4 مشتقة هذه هي أسيس اكس قسمة أسيس اكس زائد 1 الكل مربع. كيعود هنا فرق يا جماعة كون جا مجموع 1 زايد تسمى هذا موجب زيدو حاجة موجبة تسمى مشتقة موجبة دالة مزايدة مكنلا توحد المقامات بصح كيعودو مختلفين في الإشارة أو يجب توحيد المقامات. لازم توحد
هنا يجب توحيد المقامات. هاكا باسكو هذا موجب، عندك فرق، باسكو هنا عندك فرق. كون جا عندي مجموع موجب مع موجب ما توحدش، سالب مع سالب ما توحدليش، كي يعودو مختلفين وحد لي باختصار. هاي طلع هذا هنا واش راح تلقى؟ اف 9 دو اكس تساوي عندي أسيس إكس زائد واحد مربع، طلع لنا هذا هنا أسيس إكس زائد واحد مربع ناقص 4 أسيس إكس. هاي تنشر الأول مربع معناتها أسيس 2 إكس زائد 2 في الأول في الثاني زائد 2 أسيس إكس زائد الثاني مربع زائد واحد ناقص ماذا؟ ناقص 4 أسيس إكس قسمة أسيس إكس زائد واحد مربع. زيد زيد عندي 2 أسيس إكس ناقص 4 أسيس إكس تولي ناقص 2. تسمى النتيجة هي أسيس 2 إكس ناقص 2 أسيس إكس زائد واحد قسمة ماذا؟ أسيس إكس زائد واحد مربع. هذه يا جماعة واش تعني لنا؟ هذه متطابقة شهيرة، تكتب على الشكل أسيس إكس ناقص واحد الكل مربع على أسيس إكس زائد واحد الكل مربع. إن شاء الله تشوف باش تفهم. الأول مربع ها هو، الثاني مربع ها واحد ناقص 2 في الأول في الثاني ناقص 2 أسيس إكس. التربيع هذا تقدر تكتبو هكا أسيس إكس ناقص واحد على أسيس إكس زائد واحد الكل مربع، تخلي النتيجة هكا. بمعنى المشتقة هنا اف تساوي إكس أكبر أو تساوي صفر. أكبر أو تساوي صفر. هنا بزاف اللي يقول لك أكبر تماما، كيشوف مربع يقول لك هو موجب تماما. ماشي موجب تماما، موجب ومعدوم. أو كون إكس هنا يدير صفر، أسيس صفر واحد ناقص واحد تساوي صفر، تدير معها المقام. تسمى هذه موجبة ولا معدومة؟ حذاري، معليش نكتبها لكم. حذاري اف تساوي إكس هنا أكبر أو تساوي الصفر، ما تنساليش تساوي، بمعنى تنعدم عن الصفر، تنعدم عن الصفر. أوكي. المثال 10 ظهرت الدالة جدار هنايا وشق جدار. واش عندنا في المثال 10؟ عندنا اف دو اكس تساوي، هذا المثال الثاني صعب هكا، 3 ناقص اكس أسيس اكس ناقص 3 ناقص 3. هاهي دوكا نشقو راكم تعلمتو مشقت هذا جدار. ها الجدار تاعك مشقات هذه هاي اف دو اكس تساوي ميم مشقات الأول ناقص واحد، مشق 3 صفر، مشق ناقص اكس ناقص واحد. الثاني أسيس اكس زائد مشقات الثانية واش هو؟ واش مشقات الأسية أسيس اكس في الأول ب 3 ناقص اكس مشقات ناقص 3 صفر. هاي خرج لنا الأسية عام مشترك وتخلص. واش يبقى هنا؟ ناقص واحد زائد 3 ناقص اكس واش تساوي لي؟ تساوي ناقص اكس زائد 2 في أسيس اكس. فوالا هاي نتيجتك. سي بون. ختاما المثال 11، مثال 11 سهل. مثال 7 ثاني اف دو اكس تساوي أسيس اكس ناقص او اكس ناقص واحد. حذاري يا جماعة ما تخلطش، كي نقول لك أسيس اكس حذاري نكتبها لكم خير، حذاري او أس اكس ماشي هي بعد او في اكس، مش كيف هذه جدار، هذه ايماجينها شغل رقم في اكس مثلا 3 اكس ولا، بصح هذه او أس مشقات هذه اي بزي ومشقات هذه بزي خلاف. اتونسيون تسمى اف تسعة دو اكس هنا ماذا تساوي؟ اف تسعة دو اكس تساوي مشق أسيس اكس أسيس اكس مشقات تاع رقم في اكس هو الرقم ناقص او. اتونسيون ناقص او مشقات ناقص واحد صفر، خليها له هكا. المثال هذا ثاني وباك. سي بون، تلك المعلومات نلتقي في الحصة القادمة إن شاء الله. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.